السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي صحة وسعادة يا رب العالمين. النهاردة الفيديو بتاعنا نصائح للمبتدئين في تربية الحمام المحبوس. لازم تعمل كده مع الحمام المحبوس لزيادة الانتاج وسرعة البيض. فلابد الناس اللي هي بتشتكي ان الحمام عندها محبوس ومش عايز بيض، في الفيديو ده هنقول كل حاجة للناس المبتدئة اللي هي حابسة الحمام ما بتطيروش، عشان ان يبقى عندك كثافة في الانتاج وسرعة انتاج البيض. ما يكونش اللي انت بتأكل ببلاش. انتوا عارفين ان الايام ديت ايام صعبة وغلا الكلفة واسعار الكلفة رفعت شوية. فكل الناس المربية اللي بتربي الحمام بتحب هواية تربية الحمام وما بتقدرش تستغنى عنها. فعشان كده في الفيديو ده ان شاء الله هقول لك كل شيء، وخليك معايا. اهم شيء في تربية الحمام المحبوس النظافة يا جماعة. عشان ان كان بيطير هو بيعمل مخلفاته او بيزبل بره وبيجي يكمل طول النهار بره. فانت بتحبس حمامه، فطبعا ده زرقه غير زرق ده غير زرق ده غير زرق ده، فبيحطوا الزرق على بعض. بتلاقي امراض، بتقابل امراض. انا بديك نصايح عشان تبقى مربي جيد في تربية الحمام المحبوس. ان تربية الحمام المحبوس مش سهلة، لا صعبة وبتواجهك فيها مشاكل غير تربية الحمام اللي هو السايب، ان هو بيطير يروح يجيب اكله من بره من الجبال والاراضي الزراعية ويملح ويحدق وكل شيء. انت ما لو ما لازم توفر له الحاجات ديت، فمهما توفرها له برضه مش هينتج قد ما هو بيطير ويجي. فاحنا بنحاول بقدر امكاننا نوصل الفكره للناس والمبتدئين اللي هي ما عندهاش خلفيه، عشان تعمل اهم حاجه الحاجات الخطوات ديت. لازم النظافه الجيده والتهويه الجيده والشمس تخش المكان عشان تبقى مربي جيد. ودي اول نصيحه للتربيه الحمام في المكان المحبوس او تربيه الحمام المحبوس للمبتدئين. تاني نصيحة يا جماعة، أهم حاجة المية. تحافظ على المية ونظافة المية برضو من ضمن النظافة. بس أنا بقول لك نظافة المكان غير نظافة المية. المية لازم تخلي بالك من المية، ما يعملش عليها زرق. لازم تجيب كده جردل وتخرمه وتخلي الحمام يدخل راسه بس إن هو يشرب. ده الجردل ده فكرته حلوة، وأنا هعملها إن شاء الله على القناة. هعمل لك سقاية من مفيش. هتكلفك حوالي 15 جنيه 20 جنيه الباستيلا دي، واعملها لك ان شاء الله قريب باذن الله تعالى. تالت حاجه يا جماعه الكلفه المتوازنه مكتمله العناصر، هي دي اللي بتزود الانتاج عندك بشكل كتير وتخلي الحمام يبيض باستمرار. الكلفه المتوازنه مكتمله العناصر اللي هي فيها بروتين زي الفول والعدس والقمح، زائد الذره العويجه البيضه والذره الشام الصفراء. وشوف انت ممكن تحط قرطم، تحط طبعا البسله اساسيه، ممكن تحط قرطم، ممكن تحط بذور طاقه. انت دلع بقى لب صوبر. دلع انت بقى الحمام. لو انت عايز بقى ايه تدي كلفه متوازنه مكتمله العناصر، تلاقي نفسك عندك انتاج باستمرار. جسم الحمام بيفرد عندك ما شاء الله. ليه؟ بيتغذى. الغذاء ده زي الانسان كده لما بيتغذى بيبان عليه. كذلك الامر. بص ما شاء الله الزغلول عامله ازاي، حمراء ما شاء الله، حمراء اكن فراخ بيضه سمينه. ليه؟ عشان انا بهتم بالكلفه. اهم حاجه عندي الكلفه والنظافه، عشان ما يجيش اي امراض ليا. هي الامراض بتيجي من ايه؟ من قله النظافه، ومن قله الاهتمام بالكلفه المظبوطه، ومن قله الاعشاب اللي انت ما بتديهاش في الاسبوع للحمام. الحمام يا جماعه عايز رعايه اسبوعيه، تديله اعشاب عشان زياده الانتاج والحفاظ على الزغاليل بشكل حلو كده. يا ريت الناس كلها تصلي على النبي في الكومنتات، ولا تنسونا باللايك الجميل والاشتراك عشان اللايك ده بيرفع الفيديو يا جماعه، ونقدر نستمر ونكبر بيكم ونستمر. وجزاكم الله كل خير جزاء. رابع حاجه يا جماعه التحديق. التحديق لا غنى عنه، لا غنى عنه. حط تحتها 1000 خط. 1000 خط هي والكلفه المتوازنه اللي انا بوريها لك اهي. يعني الاساسي هم دول، مع النظافه برضه. ده كورس كامل متكامل سلسال مكمل بعضه. ما هي نصائح للمبتدئين في تربيه الحمام المحبوس. لازم كده، لازم تعمل كده مع الحمام المحبوس لاستمرار الانتاج. ما انت لو ما عملتش كده مش هتلاقي عندك انتاج. كلفة المتوازنة زائد العناصر المتوازنة بتمد الفرد بتمد جسم الفرد بالطاقات
والبروتينات وتخليه ينتج. اما التحديق ده اللي بيفقده، اللي هو بيلاقيه في الجبال وبيلاقيه في الصحراء وبيلاقيه في الشارع. ما بتشوفش مثلا بالبلدي كده تلاقي حمام بياكل في جدران الحيط كده، اهو ده اسمه بيملح. وطبعا التحديق ده مفيد جدا، بيمنع افتراس الزغاليل وافتراس الحمام اللي بيعور بعضه، الزغاليل الحمام اللي بيعض الزغاليل بيمنعها. وكمان بيقوي البيضه، بيقوي قشره البيضه الخارجيه، بيخليها سميكه، بدل ما الناس اللي هي بتشتكي عندها البيض برشت عشان نقص كالسيوم واملاح معدنيه. يا سيد الفاضل، انا بقول لك الكلام ده عن تجربه شخصيه من 30 سنه. انا مربي من 30 سنه، انا عمري 43 سنه، كان عمري 13 سنه واقل، 32 سنه كمان مربي. كنت بربي البلدي وبربي الهزاز ايام ما كان الجوز بقى ب7 جنيه وب5 جنيه، كان ببلاش في التسعينيات. فالامر لصاحب الامر، احنا مش هنقعد نخرم في الفيديو. اهم حاجه التحديد ده يا جماعه، ده عنصر اساسي للحمام لا غنى عنه، مفيش جدال فيه، عشان بيحسن الوضع بتاع، بيمد الحمام بالعناصر اللي هو فقدها. طيب في حاجات برضو مهمة يا جماعة، الأملاح المعدنية اللي احنا كلنا بنتغفل عنها دي. الأملاح المعدنية ديت لابد إن أنت تديها للحمام على الأقل كل 15 يوم، كل 20، كل شهر أملاح معدنية. بتشتريها إزازة ب 15 جنيه. الجروفيت ده بتاع الإنتاج. يعني الحاجات دي أساسية يا جماعة، لازم تستمر بيها. كورس الأسبوعي بتاعك لازم تدي مرة شيح عشان الديدان. ما بتديش مثلا أعشاب، ادي بندكس بشري بتجيبوا او امرازول برضه، ده بتديه في البندكس نص سنتي في الفم، في نص سنتي في الفم لو انت حابس الحمام في عيون. اما لو سايبه نص تسيب كده في عشه، بتدي جماعي، تدي 5 سنتي على لتر الميه، هيمنع عندك الديدان خالص ويزداد عندك الانتاج. اما بقى بالنسبه اول ما بيطلع مثلا كمان الفرخ عندك، بتديه فيلاجين مطهر. الناس اللي هي بتشتكي من الموت المفاجئ، الزغالين انا عندي كل يوم بتموت، انا ما عنديش انتاج، انا البيت اتخرب، انا باكل ببلاش. ما انت يا سيد الفاضل اللي انت بتعدي الحاجات ديت، والحاجات ديت زي ما احنا قلنا في اول فيديو سلسال عشان عندك الانتاج يستمر. مش هينفع عشان تلاقي زغلول بصحه جيده وحلو زي اللي قدامك ده، لازم تعمل الكلام ده وتلاقي زغاليلك وانتاجك قدام زي العسل زي ما انت شايفه كده. لازم تعمل الخطوات دي من اول ما يطلع، تدي الاهالي فلاجيله. يبقى هو ايه اللي بينقل المرض؟ الاهالي للزغاليل، فبيموتوا. بيبقى مش باين، طفليات او الحاجات ديت او البكتيريات دي بتخش الزغلول. طب الزغلول لسه مناعته ضعيفه، صغير، هيموت. والاعمار برضو الكبيره بتموت، بيزداد معاهم الكنكر كتير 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 كتير، فبيموت موت مفاجئ. فاحنا عايزين نتلاشى الكلام ده يا جماعه. الاستحمام مهم يا جماعه جدا جدا جدا، بيمنع الحشرات. يعني يا اخواتي يا مبتدئين، لازم تحمي حمامك. انت مش هتجيب الحمام تحطه وياكل ويشرب ونظافه وتسيبه كده من غير حمى. لا، الحمى عامل اساسي، بيمنع الحشرات من جسم فرد الحمام وبيديه رشاقه. انت ما بتلاقيش على النهر او في ترعه او في شارع بتلاقي الحمام كده بيفرد جناحه كده في قلبه ويحمي نفسه كده؟ ما عشان كده هو ده بيهتم الكلام ده. ربنا خلق الطيور يا جماعه في كل حته لها كيان زي بقيه البشر. الحاجات دي برضو لها كيان، لها حاجات لابد ان هي تتوفر لها. ان ده طير اخرس ما ينفعش، لازم تبقى مربي جيد، لازم تعمل الخطوات دي. حمل الحمام مره واحده في الاسبوع يا عم، مرتين ده مصلحه. بيخلي فرد الحمام عايزه قشطه وابيض زي ما انت شايف كده، بافته بتلمع. اعمل كده مره واحده في الاسبوع او مرتين، والله لا تلاقي حمامك ده بيلمع وفي صحه جيده. طول ما مفيش حشرات ونظافه في المكان، اعرف التكاثر هيبقى باستمرار في المكان، بيضه هيزداد انتاجك ودخلك، وهتبقى عندك اكتفاء ذاتي، وتاكل وتشرب انت وعيالك، وكمان ممكن تبيع منه. بس لو تشغل دماغك شوية وتاخد الخطوات دي وتعملها، والله انا بحلف بالله عن تجربة، والله لا ربنا شاهد عليم على كلامي ده اللي مش هقدر اقوله. يا ريت ما تنسوناش بالاشتراك وتفعيل زر الجرس
حتى يصلكم كل ما هو جديد من قناه ابو شام مع الحمام. يا جماعه قناه ابو شام مع الحمام عايزينها تكبر بيكم وادوها زقه كده، عشان انا شايف ان الريتش بتاع القناه وقع. وطبعا انا بقالي مده ما بعملش فيديوهات عشان ما بلاقيش حد بيساعدني وبيدعمني وبيحط لي اللايك عشان يحفزني ان اقدر انزل فيديوهات باستمرار. فطبعا انا مش هطول عليكم في الفيديو، واسال الله التوفيق لي ولكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. هسيبكم تتمتعوا شويه في اخر الفيديو كده، بصور لكم شويه الانتاج عشان الناس كلها تبقى شايفه الانتاج مستمر عندي، والمكان عندي شغال بيض وزغاليل، وبسم الله ما شاء الله لا قوه الا بالله العلي العظيم. يا ريت الناس كلها تكتب ما شاء الله لا قوه الا بالله العلي العظيم، وتصلي على النبي في الكومنتات عشان البركه تحسن عندي وعندك وعند الجميع. وربنا يوفقكم ويوفقنا ان شاء الله. والسلام عليكم الله وبركاته.